الله أكبر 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 الله أكبر. ما بزغت شمس عيد وأطلت، وما تداعت سحائب سعد وأضلت، وما تهللت وجوه الغمائم واستهلت. الله أكبر. ما تألق البدر حين تمامه، وما تفتق الزهر عن أكمامه، وما تدفق القطر من غمامه، وما نهلت الأرواح من معين الذكر وعلت. الله أكبر. ما أفاضت الحجاج بالمشاعر، وما فاضت بهم الفجاج والمشاعر، وما أقيمت الفرائض والشعائر، وما أحرمت الحجيج بالمناسك وأحلت. الله أكبر. ما طاف ببيت الله الطائفون، وما عكف على باب الله الآكفون، وما وقف بعرصات عرفة الواقفون، وما لبت الوفود بالحج وأهلت. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل بيته مثابة للناس وأمنا، وأسبغ علينا من خيرات هذا العيد بركة منه ويمنا، وبوأنا من عوائد فضله المحل الأسمى والمنزل الأسنى، وشد لهذا الدين بمن اختارهم لهذه المقدسات أزرا وشاد بهم ركنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الصفات العلى والأسماء الحسنى. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ورفع الجهالة، فأنزل عليه ربه عز سلطانا وجل شأنا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان فضلا منه ومنا. أما بعد، أمة الإسلام، فهنيئا لكم هذا العيد المجيد الذي نفحت أزهاره ولاحت أنواره في يوم جليل هو من أفضل أيام الدهر، وواسطة عقد هذه الأيام الزهر. أتم الله عليكم بركته، وأدام بفضله نعمته، وجعل نعما هذا العيد موصولة بحسن المزيد، وهنأكم بعوائد السرور، وكفاكم نوائب الشرور، وأعاد عليكم أمثاله، وأفاض عليكم أفضاله في أحسن حال وأسعده، وأهنأ عيش وأرغده، ونعمة لا تنقضي مدتها ولا تبلى جدتها. إخوة الإيمان، إننا في هذا اليوم الأغر لنعيش مظهرا من أبهى مظاهر عظمة الإسلام وكماله، ونرى صورة من أزهى صور بهائه وجماله. يتجلى ذلك في توافد هذا الجمع البهي البهيج، ويتملاه الناظر في تدفق جموع الحجيج. إنها مواقف ناطقة بعظمة هذا الدين الرباني الخالد، الذي يقوم على عماد من عقيدة التوحيد الخالص، تتبدى في مشهد من أعظم مشاهد الإسلام وأعم مجامعه وأفسح مواقفه وأرحبها، موقف الحج الأكبر
الذي يصدح فيه الحجاج بالتلبية: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وهو مع ذلك دين يقيم البناء الاجتماعي على أساس العدل والرحمة، وهو مع ذلك دين يقيم البناء الاجتماعي على أسس العدل والرحمة والمعاني الإنسانية الكاملة، فينتظم بها عقد الأمة بناء للفرد في عقيدته وسريرته وفي سلوكه وأخلاقه ومعاملته، وبناء للمجتمع في تلاحمه وتكافله وفي تراحمه وحسن تعامله. تأملوا هذه الثنائية التكاملية للفرد والمجتمع في قول الله جل شأنه: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وأين تتملى مشهدا يصور كمال الإسلام وجماله في تمثل عقيدة التوحيد واجتماع القلوب أزهى وأنظر من مشهد الحجيج يوم الحج الأكبر ومظهر هذا الجمع الممتد الأغر. أمة الإسلام، وفي تقرير تلك المعاني الكبرى والمقاصد العظمى لهذا الدين تستوقفنا كلمات من مشكاة الوحي تشع منها أنوار النبوة ويضوع منها عبق الرسالة، قررها نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه في حجة وداعه لهذه الأمة، تقع من النفوس لجلال قائلها وزمان قيلها ومكانه موقع سويداء القلب من القلب وإنسان العين من العين. فقد خطب النبي صلى الله عليه وسلم بحجة وداعه الناس يوم عرفة، وخطبهم يوم النحر في مثل هذا اليوم، وخطبهم يوم النفر الأول، فقرر في تلك الخطب البديعة قواعد الملة وأرسى معالم الدين بكلمات وجيزة جزيلة ومعان جامعة جليلة، أكد فيها على قضية القضايا وقطب رحى النبوات توحيد الله وإفراده بالعبادة، وعظم فيها حقوق الخلق وحرمة دمائهم وأموالهم وأعراضهم، وأرسى قواعد المساواة والعدالة الإنسانية، وبين حقوق المرأة واستوصى بالنساء خيرا، جامعا ذلك كله بوصية عظيمة قال فيها صلوات الله وسلامه عليه: وقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله، مشيرا فيها إلى توديع أمته بقوله صلى الله عليه وسلم: لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. إن تلك الكلمات النبوية على وجازة ألفاظها ومبانيها وعمق دلالاتها ومعانيها بمثابة بيان نبوي ختامي شامل ووثيقة حقوق إنسانية محكمة، ولكنها ليست كغيرها، لأن من نطق بها قال عنه ربه سبحانه في محكم تنزيله وصادق قيله: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ثم استشهد صلوات الله وسلامه عليه الأمة في ختامها على تمام البلاغ، فقال صلى الله عليه وسلم: وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون؟ قالوا: نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. فقال بإصبعه السبابة يرفعها إلى السماء وينكتها إلى الناس: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. ونحن نقول كما قال صحابته الكرام رضي الله عنهم: اللهم إنا نشهدك
أنه قد بلغ وأدى ونصح، صلوات الله وسلامه عليه. أعاد الله علينا وعليكم من بركات هذا العيد، وأفاض علينا وعليكم من غوادي نعمته المزيد. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم، إنه كان عفوا غفورا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله مستحق الحمد أيام دهره ويوم عيده، والثناء الأتم على مبدئ الفضل ومعيده، والشكر له على سوابق إنعامه ومستأنف مزيده، والصلاة والسلام على صفوة خلقه ومجتبى رسله وعبيده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم وعده ووعيده. أما بعد، فإن جماع الوصايا تقوى الله في الأمور كلها، وعليها مدار الأحوال في عقدها وحلها، وهي زينة البواطن والسرائر، ووصية الله للأوائل والأواخر. فقد قال سبحانه قولا سديدا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. أمة الإسلام، إننا في هذا اليوم الأغر نتراءى هذه الجموع المتدفقة على هذه البقاع الطاهرة والبطاح الزاهرة، تصدح أصواتهم بالتلبية ودعاء رب العالمين، وتسفح عيونهم بمدامع الشوق والحب والحنين. قد التحمت أجسادهم وتآلفت قلوبهم وتعانقت أرواحهم، وإن اختلفت ألسنتهم وتباينت لغاتهم وتباعدت ديارهم، في مشاهد حية تتمثل فيها روح الأخوة الإيمانية والوحدة الإسلامية، انتماء إلى هذه الأمة العظيمة أمة الإسلام، في مهد الإسلام ودار الخير والسلام. هذه البلاد المباركة التي هبطت عليها مواكب الوحي، هذه البلاد المباركة التي هبطت عليها مواكب الوحي وأضاءت فيها كواكب النبوة، إنها أرض مقدسة تحمل من التاريخ التليد والحاضر المجيد ما تنطق به جبالها ووهادها، وتعبق به أغوارها وأنجادها، معرقة في جذور التاريخ الغابر، سابقة في ميدان الحاضر المعاصر. هيأ الله لها ولاة أمر يرون خدمة الحرمين الشريفين وقاصديهما شرفا، ويحملونه مسؤولية، ويتقلدونه فخرا، ويحتسبونه ذخرا. فهنيئا لهم هذا الشرف في الدنيا، وبشرى الأجر في العقبى. وهنيئا لمن وافى تلك المواقف والمشاهد ووقف على تلك الربوع والمعاهد. وهنيئا لمن أدرك هذا العيد وارتدى أثوابه، ونال فيما قدم من صالح عمله أجره وثوابه. فافسحوا ببهجة عيدكم صدوركم واشرحوا، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. ألا وأكثر من الصلاة والسلام على الدوام على صفوة الخلق وسيد الأنام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الكرام.
وعن التابعين لهم بإحسان ما تدفق قطر غمام وما تألق بدر تمام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أصلح اللهم أحوالهم في كل مكان يا رب العالمين، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين بعنايتك، وأن تجعلهما في حرزك ورعايتك،